في خريف عام 1885 أخرج رجل ألماني نحيل مركبة غريبة الشكل ذات 3 عجلات إلى فناء الورشة أمام شهود جاءوا ليروا هذا الاختراع الجديد. أشعل المحرك، تحركت المركبة أمتارا قليلة ثم فقدت السيطرة وارتطمت بالجدار. تعالت الضحكات، قال بعضهم ساحر وقال آخرون مجنون. عاد الرجل محطما، جلس بين الحديد والزيت لساعات وراوده سؤال لم يجرؤ يوما على طرحه: هل أخطأت؟ لكنه لم يتوقف، طور مركبته، جعلها أفضل، وبعد عام قادها أمام الصحفيين في شوارع مانهايم. سارت، لم تصطدم بشيء، وبدأت الجرائد تكتب، لكن الناس سألت سؤالا واحدا: وما الفائدة؟ في تلك اللحظة بالذات قررت زوجته أن تجيب عن هذا السؤال بدلا منه، لكن إجابتها لم تأتي بالكلام. في فجر فتحت باب الورشة بهدوء، أشارت لابنيها: ادفعا. دفعا المركبة بصمت بعيدا عن أذن زوجها النائم، وحين ابتعدوا كفاية أشعلت المحرك وانطلقت. قادت تلك المركبة في أطول رحلة قامت بها مركبة من قبل. طريق ترابي، تلال لا تنتهي، قرى لم تسمع من قبل بشيء اسمه محرك، وفي كل منعطف كان يمكن لكل شيء أن ينتهي، لكنها لم تتوقف لأنها كانت تعلم شيئا لم يعلمه أحد. هذه قصة كارل بنز، مخترع أول سيارة في تاريخ البشرية، وقصة امرأة آمنت بما لم يؤمن به أحد وأثبتت للعالم ما عجز زوجها وحده عن إثباته. فكيف وصل إلى هذا الاختراع؟ وما الثمن الذي دفعه حتى يقف في تلك اللحظة في فناء الورشة؟ هذه القصة لا تبدأ في الورشة ولا في شوارع مانهايم، تبدأ قبل ذلك كله ب42 عاما، حين فقد طفل صغير أباه، فقررت أمه أن تجعل منه شيئا لا ينسى. في 25 من شهر تشرين الثاني من عام 1844 وفي مدينة كارلسرو بمنطقة بادن الألمانية، ولد طفل أسموه كارل فريدريش بنز. كان أبوه يوهان جورج بنز رجلا بسيطا يعمل سائق قاطرة في السكك الحديدية الحديثة العهد آنذاك، وكان فخورا بهذا العمل الذي يربط المدن ببعضها بقضبان من حديد ودخان. ولكن القدر لم يمهل الأب طويلا. حين كان كارل في 2 من عمره فقط، أصاب يوهان الالتهاب الرئوي من سنوات العمل في كابينة القاطرة المكشوفة تحت البرد والمطر، فمات بين يدي زوجته جوزفين، وترك خلفه طفلا صغيرا لا يعي ما حدث، وأرملة تجاوزت 40 من عمرها. غرقت الأم في الفقر والديون، ومع ذلك قررت أن يتعلم ابنها مهما كلفها ذلك. فعملت جوزفين خادمة في البيوت، وغسلت ثياب الأغنياء، ونامت ليالي وهي جائعة لتدفع أجرة المدارس. كان كارل الصغير يراقب أمه بصمت، ويرى يديها المتشققتين من المياه الباردة، فيقسم في قلبه أنه سيصنع شيئا عظيما يستحق هذه التضحيات. ولم يعرف الفتى آنذاك أن قاطرة أبيه التي قتلته ستكون هي نفسها الشرارة التي ستوقد في قلبه شغفا بالآلات والمحركات، شغفا سيغير شكل الكوكب كله. ولكن الطريق إلى ذلك سيكون طويلا ومليئا بالخيبات. في السنوات التالية لم يكن كارل طفلا عاديا، كان صامتا يراقب ويفكك. فكك الساعات، فكك أي آلة تقع تحت يده، أصلح ساعات الجيران مقابل قطع نقدية صغيرة، والتقط صورا لزوار الغابة السوداء ليعين أمه على مصاريف البيت. في 15 من عمره دخل جامعة كارلسروه التقنية، وكان من أصغر طلابها سنا. هناك تحت إشراف البروفيسور فرديناند ريتنباخر تعلم كيف تفكر الآلات، لكن الفكرة لم تأته في قاعة الدرس، أتته وهو يقود دراجته في الطرق الريفية. سؤال بسيط وخطير: إذا كان القطار قد ربط المدن بالقضبان، فهل يمكن صنع مركبة تسير بلا قضبان وبلا خيول؟ تخرج في 19 حاملا شهادة الهندسة الميكانيكية، ودخل سوق العمل وهو يحمل في صدره هذا الحلم. 7 سنوات، 4 مدن، 4 وظائف: كارلسروه، مانهايم، بفورتسهايم، فيينا. في كل مكان كان يتقن عمله، وفي كل مكان كان يشعر أنه في المكان الخطأ. لم يكن يبحث عن راتب، كان يبحث عن مساحة ليبني فيها حلمه. عاد إلى مانهايم
وقرر أن يصنع هذه المساحة بنفسه. أسس شركته الأولى عام 1871 بالشراكة مع رجل اسمه أوغستريتر، مصنعاً للحديد وورشة ميكانيكية لتوريد مواد البناء. لم تكن هذه البداية التي يحلم بها، لكنها كانت البداية، وكانت كارثة. إدارة مالية سيئة، شريك غير موثوق، وخلال أشهر انهار كل شيء. أفلس كارل. صادرت السلطات أدوات الورشة، ووقف لأول مرة أمام احتمال مؤلم أن يعود موظفاً عادياً وأن يدفن حلمه إلى الأبد. في تلك اللحظة المظلمة دخلت إلى حياته امرأة لن تنقذه من اليأس فقط، بل ستنقذ معه التاريخ من أن يفوته أعظم اختراع في القرن. هذه المرأة اسمها بيرتا رينجر، ابنة بناء ميسور من مدينة بفورتسهايم. التقت كارل بنز فأحبته، ورأت في عينيه الحزينتين شيئاً لم يره أحد سواها. رأت رجلاً يحمل في رأسه فكرة قادرة على تغيير العالم، ولكن العالم يضحك منه ولا يصدقه. والد بيرتا رفض هذا الزواج بشدة. كان يقول لابنته إن هذا الرجل مفلس وحالم ولن يطعمها، ولكن بيرتا فعلت شيئاً غير مسبوق في ذلك الزمن، شيئاً يدل على حدتها وذكائها. طلبت من والدها مهرها قبل الزواج، أخذته كله نقداً وسلمته بيدها إلى كارل بنز ليشتري حصة شريكه أوغستريتر ويطرد الفشل من عتبة ورشته الحديدية الميكانيكية. كانت تلك الأموال هي الثمن الذي دفعته لتحرر حلم زوجها من أغلال الديون، ومن ذلك الشريك الذي كاد أن يطفئ شعلة الابتكار قبل أن تشتعل. تزوج في 20 من شهر تموز من عام 1872، وكانت تلك بداية شراكة لم تشهد البشرية مثلها كثيرا. أنجبت له 5 أبناء، وعملت معه في الورشة كأنها مهندسة، وكانت ترتب حساباته وتطعم العمال وترعى الأبناء وتشد من أزره حين تنهار قواه. ومع ذلك توالت الخيبات، الشركة تخسر والدائنون يطرقون الباب. جاءت السلطات لتأخذ كل شيء وتبيعه لسداد الديون. اضطر للدخول في شراكة مع مستثمرين إنقاذا لما تبقى، فأصبح أقلية في شركته وأهملت أفكاره، وفي نهاية المطاف انسحب ولم يبق له شيء. كان يعمل ساعات لا تنتهي، يبني ويجرب ويفشل، ولكن هذا الصبر أثمر أخيرا عن أول نصر تقني حقيقي. نجح كارل في ابتكار محركات غاز ثابتة مخصصة للمصانع. لم تكن هذه المحركات تتحرك بعد، لكنها كانت تنبض بكفاءة مذهلة، وأصبحت مطلوبة بشدة لتشغيل الآلات الضخمة. هذا النجاح منح بنز شيئين لم يملكهما من قبل: سيولة مالية أنقذت عائلته من الجوع، وخبرة ميكانيكية عميقة في أسرار الاحتراق الداخلي وأنظمة الإشعال والتبريد، وهي الدروس التي سيبني عليها اختراعه الأعظم. وفي عام 1883، وبفضل السمعة الطيبة لمحركاته الثابتة، تمكن أخيرا من تأسيس شركة جديدة بشراكة جدية أسماها بنز وشركاه، وحصل على ورشة أوسع. كان شركاؤه منصبين على الأرباح المضمونة من محركات المصانع، ولم يروا في حلمه جدوى. لكن كارل أخذ يعمل على مشروعه الحقيقي بعيدا عن اهتمامهم، المشروع الذي رافقه منذ كان طالبا يركب دراجته في طرق الغابة السوداء. أراد أن يصنع مركبة تسير بنفسها، مركبة لا تحتاج إلى حصان ولا قضبان ولا عمال يدفعونها. أراد أن يهب البشر حرية لم يعرفوها من قبل، حرية الانتقال بلا قيود. وفي ليلة باردة من ليالي شهر كانون الثاني من عام 1886 اقترب من تحقيق ذلك الحلم، فحدث ما لم يكن يتوقعه. في زاوية معتمة من ورشته، بعيدا عن أعين شركائه الذين كانوا يرون في حلمه مضيعة للوقت والمال، كان كارل بنز يعمل. لم يكن لديه مساعد ولا منحة ولا أحد يؤمن بما يصنع، فقط يداه وورشته. كان شركاؤه في بنز وشركاه مشغولين بالأرباح المضمونة من محركات المصانع، ويرون في عربته مغامرة مجهولة لا جدوى منها. فعمل في الهامش، يبني، يجرب، يفشل، يعود من جديد. ما كان يصنعه لم يكن مجرد محرك جديد، كان يصنع شيئا لم يفعله أحد من قبل. لم يضع محركا
فوق عربة خيول خشبية كما فعل غيره، بل اخترع لها كل شيء من الصفر: الهيكل الفولاذي الخفيف، ونظام التوجيه، ونظام نقل الحركة. مركبة من 3 عجلات في قلبها محرك صغير ذو أسطوانة واحدة يعمل بوقود الإجروين السائل. قدرته 3 أرباع حصان فقط، وسرعته القصوى 16 كيلومترا في الساعة. رقم يبدو متواضعا اليوم، لكن المعجزة لم تكن في السرعة، بل في أنها تسير أصلا. في نهاية عام 1885 اكتملت. وقف أمامها وحده، أشعل المحرك، دوى الصوت في الورشة الفارغة، ثم تحركت. لم يكن هناك جمهور، لا تصفيق، لا شهود. أول مركبة في التاريخ تتحرك بقوة احتراق داخلي، ولم يرها أحد، لكنه لم يستطع أن يحتفظ بها لنفسه. دعا بعض الشهود إلى فناء الورشة ليروا ما صنعت يداه. أشعل المحرك، دوى الصوت، تحركت المركبة أمتارا قليلة، ثم فقدت السيطرة وارتطمت بالجدار. تعالت الضحكات، قال بعضهم ساحر، وقال آخرون مجنون. عاد إلى داخل الورشة، جلس وحده، وراوده سؤال لم يجرؤ يوما على طرحه: هل أخطأت؟ لكنه في الصباح التالي عاد إلى طاولة العمل، أصلح الأخطاء، طور المركبة وجعلها أفضل. في 29 من شهر كانون الثاني من عام 1886 توجه كارل بنز إلى مكتب براءات الاختراع الإمبراطوري في برلين. وضع أمامهم طلبا يحمل الرقم 37435. عنوانه: مركبة تسير بمحرك يعمل بالغاز. لم يكن يعلم أن هذه الورقة ستصبح يوما شهادة ميلاد السيارة. لم يكن يعلم أن العالم سيتذكر هذا اليوم إلى الأبد. كان يعلم فقط أنه فعل ما جاء ليفعله، لكن أصعب اختبار في حياته لم يكن في الورشة ولا في مكاتب الاختراع، كان في الشارع أمام أعين العالم كله. في صيف عام 1886 قرر كارل بنز أن يخرج باختراعه إلى النور. أعلن للصحف المحلية وللمدعوين في مانهايم أنه سيجري تجربة علنية على الطريق الدائري المعروف باسم رينغشتراسه، ودعا الجميع للحضور. في يوم التجربة احتشدت الجموع، حضر مراسلو الصحف بدفاترهم وأقلامهم، حضر التجار وأصحاب المصانع، وحضر الفضوليون من المدينة وما حولها. كانوا ينتظرون أن يروا بأم أعينهم ما وعد به هذا الرجل، أن يروا عربة تسير بلا حصان. خرج كارل من ورشته يجر حلمه المصنوع من الحديد، وقد ارتدى ملابسه الأنيقة. حدق الناس في الآلة العجيبة، فهي ليست عربة وليست قطارا، إنها شيء لم يروه من قبل. أدار كارل المحرك، فدوى صوته كانفجار صغير في الميدان، فتراجع الناس خطوة إلى الوراء، وصرخت إحدى السيدات بأنه يركب عربة الشيطان، وهرب الأطفال من أمامه خائفين. تشنجت الخيول التي كانت تجر العربات في الجوار، فاحتج أصحابها بشدة على هذا الاختراع الجهنمي. انطلقت المركبة، سارت، لم تصطدم بشيء، أثبتت أنها تعمل، وكتبت الجرائد عنها في اليوم التالي. لكن الناس نظروا إليها ببرود وسألوا سؤالا واحدا: وما الفائدة؟ الحصان يعمل، العربة تعمل، فلماذا هذه الضوضاء والدخان والمخاطر؟ قال أحد التجار: إن كارل بنز رجل موهوب أضاع موهبته في صنع لعبة لا تنفع. في الأشهر التالية حاول كارل مراراً أن يبيع نموذجاً واحداً فلم ينجح. ذهب إلى المعارض فقابله الناس باللامبالاة. دخل في كآبة عميقة. كان يجلس في الورشة لساعات يحدق في اختراعه دون أن ينطق بكلمة. فكر في أن يدمر المركبة بنفسه، وأن يكسرها ويعود إلى صنع محركات المضخات التي تطعم أبناءه. كاد أن يفعل ذلك، والأسوأ من ذلك كله أن السلطات منعت كارل رسميا من تشغيل مركبته خارج حدود المدينة، بعد أن احتج الناس على ضجيجها وما أحدثته من فزع لدى الخيول. ولكن برتا كانت ترى زوجها ينهار، وترى الاختراع الذي يستحقه العالم بأسره يموت في ورشة معتمة. وهنا قررت أن تفعل شيئا جنونيا، شيئا لم تجرؤ امرأة في ذلك العصر على مجرد التفكير فيه. قررت أن تخوض الرحلة التي ستعيد إلى التاريخ مساره الصحيح.
في 5 من شهر آب عام 1888 قبيل بزوغ الفجر وفي صمت مانهايم العميق نهضت برتا بنز. لم تطلب إذنا، لم تحدث أي ضجيج. أيقظت ولديها يوجين وريتشارد وأشارت إليهما بصمت: ادفعا. دفعوا العربة الثلاثية مئات الأمتار بعيدا عن المنزل حتى لا يوقظ صوت المحرك المخترع النائم بالداخل. تركت ورقة صغيرة على طاولة المطبخ: ذاهبة لزيارة أمي في بفورتسهايم. ثم أدارت المحرك وانطلقت. بعد ساعات استيقظ كارل. دخل الورشة الخالية، تجمد في مكانه. قرأ الرسالة فارتجفت يداه. بفورتسهايم، إنها تبعد 106 كيلومترات. طرق ترابية وعرة، لا وقود، لا ورش، لا خرائط. العالم لم ير قط امرأة تقود آلة عبر البلاد، وبرتا الآن تفعل ذلك وحيدة مع ولديها. في الخارج كانت برتا تواجه المستحيل. حين انسد أنبوب الوقود لم تنتظر ميكانيكيا، أخرجت دبوس قبعتها ونظفت به الانسداد. وحين تعطل الإشعال استخدمت رباط جواربها لعزل الأسلاك. وعند نفاذ الوقود توقفت في صيدلية بلدة فيسلوخ واشترت مادة ليغروين لتسجل تلك الصيدلية من حيث لا تدري كأول محطة وقود في تاريخ البشرية. وعلى المنحدرات الوعرة واجهت برتا الاختبار الأصعب: الفرامل. كانت الكتل الخشبية التي تضغط على العجلات تتآكل وتحترق. توقفت عند صانع أحذية ريفي بسيط وطلبت منه تثبيت قطع من الجلد الطبيعي فوق الخشب لتقويته. كانت تلك أول بطانات فرامل عرفها التاريخ. بينما كان ولداها يدفعان المركبة صعودا فوق التلال، كان الفلاحون يخرجون من بيوتهم ينظرون بذهول إلى هذا الشيء الذي يمشي بسرعة 16 كيلومترا في الساعة. لم يروا آلة، رأوا معجزة. وكانت المعجزة امرأة تجلس خلف المقود وحدها، تقود شيئا لم يره أحد من قبل، عبر طرق لم تعرف من قبل غير الخيل والعجلات. وقف بعضهم مذهولين، وهرب بعضهم خائفين، ونظر بعضهم طويلا، ثم عادوا إلى بيوتهم ليخبروا كل من يعرفون. عند الغسق دخل ساعي البرقيات إلى الورشة. ناول كارل الورقة، قرأها. وصلنا. جلس على الكرسي الخشبي بصمت، نظر إلى المكان الفارغ الذي كانت تحتله المركبة، وفهم أخيرا أن هذه الآلة لم تكن تحتاج إلى تحسين في الورشة، كانت تحتاج إلى أن يراها الناس في الطريق. انتشر الخبر في ألمانيا كالصاعقة: امرأة تقطع المسافات بآلة لا تحتاج حصانا. انكسر جدار الخوف، بدأت الطلبات تتوافد، وعادت برتا بتقرير فني كامل: نحتاج ترسا إضافيا لصعود التلال، ونحتاج فرامل أقوى. كانت أعظم حملة تسويق في التاريخ، ولم تكن تقصدها. كانت فقط امرأة تحب زوجها وتؤمن بحلمه، فأنقذت ذلك الحلم من الموت. بعد رحلة برتا لم تعد السيارة لعبة غريبة، بل أصبحت ضرورة. في عام 1894 أطلق بنز نموذج الفيلو. كانت أصغر، أخف، وأرخص ثمنا، وبيع منها أكثر من 1200 سيارة، لتسجل كأول سيارة تنتج بنمط تجاري واسع في التاريخ. لم يتوقف النجاح عند حدود ألمانيا، بل عبر الحدود إلى باريس، حيث أصبح صانع الدراجات الفرنسي إيميل روجيه أول وكيل لسيارات بنز خارج البلاد، ليفتح للعالم أبواب عصر التنقل الجديد. لكن وبينما كان بنز يحكم قبضته على السوق، كان هناك مهندس آخر في شتوتغارت يدعى غوتليب دايملر يبني إمبراطورية منافسة. وهنا دخل على التاريخ رجل أعمال نمساوي يدعى إيميل يلينك. كان يلينك مهووسا بالسرعة، يشتري سيارات دايملر ويطلب منها دوما المزيد من القوة والسرعة، ويشارك في سباقات الكوت دازور تحت اسم مستعار، اسم ابنته الصغيرة مرسيدس. نجح الاسم نجاحا هائلا حتى أصبح العلامة التجارية لسيارات دايملر. وفي عام لاحق حصل يلينك على إذن رسمي بتغيير اسمه كاملا إلى يلينك مرسيدس، معلقا بابتسامة. هذه على الأرجح المرة الأولى في التاريخ التي يأخذ فيها أب اسم ابنته. مرت السنون، وضربت الحرب العالمية الأولى اقتصاد ألمانيا. لم يعد السوق يحتمل وجود شركتين كبيرتين تتصارعان.
وفي عام 1926 حدث الاندماج الأسطوري. اتحدت شركة بنز مع شركة دايملر لتولد علامة جديدة جمعت براءة الاختراع مع جمال الاسم، مرسيدس بنز. الشعار الذي نعرفه اليوم نطق بهذا الاتحاد، حيث جمع النجمة الثلاثية لدايملر مع إكليل الغار التاريخي لشعار بنز ليصبح رمزاً للفخامة التي تجوب القارات. مات كارل بنز في 4 شهر نيسان من عام 1929 عن عمر ناهز 84. مات وقد رأى اسمه ينقش على ملايين الآلات. رأى العالم الذي كان يضحك منه يوماً ينحني احتراما لاختراعه. أما برتا فقد عاشت بعده 15 عاماً كانت فيها حارسة إرث زوجها، حتى رحلت في عام 1944 عن عمر ناهز 95. دفنا معا في لادنبورغ تماما كما عاشا معا، رجل صنع المستحيل وامرأة آمنت به حين سخر منه العالم. حين تستقل سيارتك اليوم لا تسمع صوت محرك فقط، تسمع صدى إيمان قديم، إيمان امرأة رأت ما لم يره العالم، وإصرار رجل تعرض للسخرية أكثر مما تعرض للتصفيق. لم تنتصر فكرته لأنها كانت عبقرية فحسب، بل لأن أحداً قرر أن يحملها حين عجز هو عن حملها. هذه هي العبرة التي يتجاهلها التاريخ كثيراً. الأحلام لا تموت حين يفشل أصحابها، الأحلام تموت حين لا يجد أصحابها من يؤمن بها. كارل بنز اخترع السيارة، لكن برتا بنز هي التي جعلت العالم يصدق أنها تعمل. وحين تنظر إلى الطرقات اليوم، إلى هذا السيل الذي لا ينتهي من المركبات، تذكر أن كل ذلك بدأ بفكرة بدت سخيفة، وبرحلة بدت مستحيلة، وبامرأة قررت عند الفجر ألا تنتظر إذنا من أحد. لذلك إن كان في رأسك حلم يضحك منه الناس، فلا تسأل هل أنا عبقري بما يكفي؟ اسأل هل أنا مؤمن به بما يكفي؟ وهل حولي من سيدفع العربة معي حين تتوقف فوق التلال؟ لأن التاريخ لا يصنعه أصحاب الأفكار العظيمة فقط، بل يصنعه أيضاً الذين يرفضون أن يدعوها تسقط. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، كما يمكنك الاطلاع على جميع المصادر والمراجع المستخدمة في هذا الفيديو من الروابط الموجودة أسفل الوصف.